بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، والسلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله راح يكون الفيديو عن كيفية أو طريقة عمل ألبوم صور، وكيف ممكن ندخل مؤثرات صوتية أو مرئية على الفيديو، وفي نفس الوقت كيف ممكن نخلي الصور كأنها فيديو، أي صور متحركة، وأيضا كيف ممكن نضيف موسيقى على الفيديو بدون حقوق طبع. أول شي بنروح على برنامج كين ماستر، نروح على إنشاء جديد، نختار مقاس أبعاد الفيديو اللي هي 16:9، إنشاء، ومنبلش على بركة الله. أول إشي بنروح على الوسائط، بنروح على صورة. أنا كنت منزل مجموعة من الصور عن طريق موقع أو أبليكيشن اسمه بيكسلز، حطيتهم بالمفضلة. نفوت على المفضلة، هاي المقاطع اللي أنا نزلتها موجودة كلها هون. نضيف الصور، تمام. هيك نزلت الصور كلها عندي، هاي الصور كلها نزلت على نفس الفيديو. أول إشي بنروح على الصورة الأولى، بنروح نستخدم تحريك وزوم مشان نقدر نكبر الصورة، نتحكم بحجم الصورة وتكون على مقاس بنروح على تحريك وزوم ونتحكم بحجم الصورة زي ما انتم شايفين. بداية الوضع حيكون بالطريقة هاي، بداية الصورة حيكون بالطريقة هاي. بنختار نهاية الوضع، بإمكاني أعمل زوم زي ما انتم شايفين. بشغل المقطع زي ما انتم شايفين، عم يعمل زوم على الصورة نفسها. هاي واحدة من الشغلات اللي راح نشرحها اليوم. نروح على الصورة الثانية. الصورة أتوقع حجمها مناسب للفيديو. الصورة الثالثة بدنا نتحكم بالحجم، بنعلم على الصورة، بنكبس على تحريك وزوم، وبنكبر الصورة حتى تكون قد الفريم أو مناسبة للفريم. هلا إذا أنا بدي الصورة تضل زي ما هي، بكبس على علامة اليساوي بالطريقة هاي، حتى لو شغلت المقطع بتضل الصورة ثابتة. بينما أنا هون شو عملت؟ خليت بداية المقطع بداية الوضع غير نهاية الوضع زي ما انتم شايفين. خليت بداية الوضع غير نهاية الوضع. هلأ في حال حطيت علامة اليساوي، معناته أنا سويت بين الاثنين، فحيبلش المقطع حينتهي بنفس الكيفية زي هون. عفوا، هون أنا شو عملت؟ كبرت حجم الصفحة على أساس أنها تتناسب مع الفريم اللي أنا اخترته أو الأبعاد اللي أنا اخترتها، وحطيت علامة اليساوي. يعني بيكون بداية الوضع ونهاية الوضع نفس الشيء. يعني لما أحرك الفيديو حيكون عندي الصورة ثابتة، الصورة ثابتة. نيجي للمقطع اللي بعده، الصورة اللي بعدها عندي نفس الشيء. الصورة صغيرة هون بالنسبة للفريم، بروح على تحريك وزوم، بتحكم بحجم الصورة، أو إذا بدي أختار منطقة معينة، مثلا أنا بدي إياها هيك تظهر بالشكل هذا،
أنا بتحكم فيها. وزي ما حكيت بإمكاني أضغط على علامة اليساوي، طيب مشان تكون بداية الوضع مثل نهاية الوضع، يعني هيك بالشكل هذا بصفي عندي البداية والنهاية واحدة. تمام، البداية والنهاية واحدة. أنا شو بدي أعمل هون؟ بدي أغير، نكبس على تحريك وزوم، حشيل علامة اليساوي، وحورجيكم كيف ممكن تتحرك الصورة كأنها فيديو. باجي على نهاية الوضع وبختار نهاية الوضع بالشكل هاد، وبخلي بدون علامة اليساوي. شوفوا كيف حتصير هلأ، حيصير المقطع بالطريقة هاي كأنه الصورة بتتحرك، كأنه الصورة بتتحرك. تمام. الصورة اللي بعدها أنا بقول ما فيش داعي، يعني ما فيش داعي إنه نكتر صور بصراحة. ممكن نشيل هاي ممكن نتحكم فيها، تحريك وزوم. نقصر المقطع، فيش داعي يكون المقطع كتير طويل زي هيك. هاي مثلا ممكن نتحكم بالزوم تبعها، نكبس على تحريك وزوم. ممكن نعمل حركة هون انه نزوم زي ما انتم شايفين هيك. شغل الفيديو. هلا بدنا الحركة الصورة تكون أسرع من هيك، شو بنعمل؟ بنعمل تقصير لمدة الصورة، بنقصر مدة الصورة، فبصير عندنا الحركة كتير سريعة زي ما انتم شايفين، أسرع بكتير من الأول. تمام. هلا هون ما فيش داعي نكتر صور مشان ما نطولش الفيديو. هلا هون برضو بإمكاني أنا أعمل حركة، بإمكاني أروح على تحريك وزوم. أول شي أكبر الصورة بحيث أنها تتناسب مع الفريم اللي أنا مختاره، وبإمكاني أعمل فيها حركة. بروح على نهاية الوضع وبعمل زوم بالشكل هذا، وحيكون النتيجة عندنا بالشكل هذا. تمام. هيك خلصنا التجهيزات. هاي بعض الشغلات اللي ممكن نستفيد منها. طبعا في عندي شغلات تانية، بإمكاني أعمل قص، بإمكاني أعمل ضبط. مثلا أفوت على فرض، خلينا نختار الصورة الأخيرة، هاي الصورة. بإمكاني أروح أضبط هون، أتحكم بالسطوع زي ما أنتم شايفين. بإمكاني أتحكم بالتباين، يعني في خيارات كتير. تشبع اللون ممكن أخليه زي هيك، اللون بصير عندي الفيديو بالشكل هاد بدون ألوان. كمان بروح أضبط، في عندك الحيوية، طبعا هاي أتوقع مرتبطة باللون. في عندي شغلات تانية اللي هي درجة الحرارة زي ما انتم شايفين، ممكن أتحكم فيها زي ما بدي. تسليط الضوء، بدي الإضاءة عالية أو قليلة. الظلال، واكتساب وقامة ورفع وشغلات كتير، ودرجة اللون وغيره وغيره. طبعا في حال ما عجبني اللي أنا سويته، فبعمل إعادة ضبط، برجع لي كل إشي للصفر.
بيرجع لي كل الاعدادات اللي عملتها، بيرجع لي كل هدول للصفر. تمام. هلا هون انا شو بدي اسوي؟ تحركنا، خلينا الصورة متحركة، خلينا الصورة ثابتة زي ما انتم شايفين. هون عملنا حركة بالصورة، هون عملنا زوم، هون لعبنا باللون. طيب هلا هون انا شو ممكن اساوي؟ علامة الموجب اللي بالنص، علامة الزائد اللي بالنص ممكن اكبس عليها. من هون انا بختار الانتقالات اللي بدي اياها. ايش الانتقالات؟ على فرض زي هاي، بقلب من صورة لصورة بالطريقة اللي انتم شايفينها. ممكن اختار اي واحدة فيهم. هاي بالعكس، خلينا نثبتها، باك، نجرب. زي ما انتم شايفين انتقل من صورة لصورة بالشكل هذا. بنيجي علامة الزائد الثانية، ممكن نختار اكثر من خيار. في عندي زي هيك، في عندي زي هيك، خليها مشان نشوف الخيارات الثانية. نيجي للي بعده، الزائد اللي بعده، ممكن نختار زي هيك. تمام، خليها. نيجي للي بعده، في عندي خيارات كتير. طبعا هاي الانتقالات كلها انا بنزلها من الستور، من المتجر تبع نفس البرنامج اللي هو موجود فوق جنب انتقالات على اليمين، اللي هو شكله زي المحل او الدكان الصغير. اختار هذا مثلا، خليه. نيجي للي بعده. هون احنا ممكن نضطر انه نطول المقطع شوي، لانه الانتقالات بتاخد جزء من الطول. تمام، ممكن اختار شغلات تانية. خلينا نبلش من تحت مثلا زي هيك، خليها. نيجي للي بعده. في عندي انا انتقالات بحبها كتير، بحب استخدمها كتير، اللي هي التحويلات الكلاسيكية زي هيك او هيك بالشكل هذا اللي انتم شايفينه. بنختار هاي. نحضر مقطع الفيديو. هاي استخدمنا الانتقالات، وزي ما حكيت لكم الانتقالات انا بنزلها من نفس البرنامج، من الستور الخاص في نفس البرنامج. طبعا انتم ممكن تستخدموا صوركم الشخصية، ممكن تستخدموا اي اشي بدكم اياه انتم للذكرى يعني. طيب هلا هون انا بامكاني طبعا اكتب اي اشي على الصور من طبقة. ممكن اختار نص واكتب اي اشي بدي اياه، او احط ملصقات، او احط كتابة يدوية زي ما بدي. تمام، انا هون شو بدي اعمل؟ بدنا ندخل مقطع صوتي. انا اوريدي منزل مقطع من اليوتيوب. بتفوت على اليوتيوب بتكتب موسيقى بدون حقوق طبع، حيطلع لك خيارات كتير انت بامكانك تنزلها من اليوتيوب. طيب، وهي ما عليها حقوق طبع. زي ما انا نزلت فيديو وسائط، فيديو مفضلة. هاي انا منزل هذا الفيديو. تمام. هذا الفيديو نازل مع الصوت، نازل مع الصوت. انا شو بدي اعمل هون؟ بروح على خيار، بنزل المقطع الفيديو. تمام، بروح على خيار اسمه استخراج الصوت. استخراج الصوت، اطلع عندي على لايرات تحت، حيصير عندي لاير زيادة. لما اكبس على استخراج الصوت حيصير عندي لاير زيادة، حيصفي عندي هذا اللاير وهذا اللاير. تمام،
احنا هيك بنكون استخرجنا الصوت من الفيديو، من مقطع الفيديو. بكل سهولة بروح بكبس على الفيديو، بعمل له ديليت، وبصفي عندي الموسيقى ما زالت موجودة عندي على الفيديو. بالنهاية أتمنى لو أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس، وما تنسونا باللايكات. طبعا هون شو بنعمل؟ بنروح على تصدير اكسبورت، نختار أعلى جودة، نختار 1080 وبنعمل حفظ للفيديو. تم حفظ الفيديو. بنشغل هلا هيك بنشوف الصورة النهائية للفيديو كيف صارت. أتمنى لو أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ولايكاتكم لو تكرم. شكرا للجميع على المتابعة والمشاهدة، ويعطيكم ألف عافية.